بطلع برا وبعد طب البيت برا. محسوب عليك هاي. محسوبة عليك هاي. صالح يمه، يمه صالح يمه، وين رحت يمه؟ صالح، صالح يمه. يلا قوم المنافقة. اعرف كراهيتك وحقدك يا طالح، اعرفك شو تريد. ايه كله بسببك، من دخلت لحياتنا دمرتيها، كنا عايشين بسعادة، دخلتي واخذتي ابوي من امي، وامي توفت وابوي توفى، كله بسببك وبسبب ابنك، وتحضري للدمار اللي راح يصير انت وابنك. طالح انا حاقد عليك، امك من عافتك طفل طالح وربيتك باثنين ايدي. طالح لا تنكر الجميل. اسمعي كل الزين وحسب ايام عمرك انت وابنك، والله لا دفعكم الثمن. اهلا فلاح، شلونك حبيبي؟ يلا يلا تعال، انا هم بالبيت، تجيب الدونة مالتك تعال خلينا نلعب بالبيت. يلا هلا بيك، تعال انتظرك. هلا حبيبي. هلا حبيبي طالح، هلا شلونك؟ فلاح. اخبارك؟ تفضل حبيبي، تعال قابلني قابلني. صفر. مساء الخير. هلا يمه صالح. شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ شنو؟ شو تباوعين؟ قاعد يمهوت وانسى وياهم؟ يمه خليهم يلعبون براحتهم، يمه. ما اريد ازعجهم والله. شو مسوية بس باعين عليهم؟ لا يمه هم شباب يلعبون يمه براحتهم. تقول يا الله. لا يمه. اطلع عليه. اوه هسه شيرك هذا. ها شو تريد؟ تعال يمي، تعال تعال يمي، قوم قوم. قول يا علي، قول يا علي. ها طالع شو تريد؟ من تلعبون او تقعدون خلي الحجية قاعدة تباوع عليك وما تاذيك. جيب الكرسي وراي بسرعة. يلا امشي امشي امشي، ناخذ الكرسي. تعال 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 تعال، اقعدي اقعدي يمه، اقعدي اقعدي. الله يخليك الله يحفظك. خلينا نجيب لك اكل واجي. يمه جوعان. صار بعيني بعيني.